قوله تبارك وتعالى: قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. سيدي الدكتور فاضل، الملاحظ في هذه الآية الكريمة أن الله سبحانه وتعالى لم يقابل القريب بالبعيد، فلما وما اللمسة البيانية في هذا؟ أنه الخط الجاري في السورة أنه لا يقابل الشيء بنقيضه أو بما يقابله. هذا يعني في مواطن كثيرة مرت فيه، وهذا يعني نمط ظاهر في السورة. نعم. فقابل القريب بالأمد، والأمد هو الغاية، قد يكون قريب وقد يكون بعيد. نعم. يعني قال ربنا: لو تودوا لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. صحيح. إذن هنا يعني جاري هذا النمط في السورة هذا النمط هكذا يعني. نعم. كسمة من سماتها التعبيرية الموجودة. نعم. في هنا قال ربنا تبارك وتعالى يعني: قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. في الأنبياء قال تبارك وتعالى: فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. الفرق بين الآيتين الكريمتين؟ في الأنبياء قال يعني قابل القريب بالبعيد. نعم. حقيقة في الأنبياء يعني من الوعد ما هو ظاهر القصد وأنه بعيد فعلا في سياق آيات الأنبياء. نعم. يعني مثلا يعني ذكر أمور تتعلق بالآخرة هي ليست قريبة. صحيح. يعني أمور تتعلق بالآخرة ذكر فيها، يعني ذكر يأجوج ومأجوج عند اقتراب الوعد الحق، قال: حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون واقترب الوعد الحق. نعم. فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا. ذكر جملة وعود تتعلق بأحوال الآخرة، يعني لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة: هذا يومكم الذي كنتم توعدون، يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده. لاحظ هذه أمور يعني ظاهرة البعد. صحيح. يعني ليست مثل ما ذكر في الجن اللي قبلها: حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا. وإن أدري عدد جاءت الآية بعدها: قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل الله ربي أم. وقالوا ما توعدون أصلا كثير قالوا مقصود ما يرونه في بدر، ليس في الآخرة. تحتمل الآخرة. تحتمل الآخرة. وقالوا هو يعني ما يرونه كما ذكرنا في نصر المسلمين في بدر. فهذا ليس بعيدا مثل ما ذكر في الأنبياء. يعني ليست هنالك قرينة سياقية تحدد لا معنى معين. في سورة الجن ليس هنالك قرينة، ولذلك هو قال قسم، قال هو يعني ما يوعدون من نصر، ويحتمل أن يراد يوم القيامة وقد يراد، أما هذا ظاهر البعد في الأنبياء. إذا في الأنبياء هو على يوم القيامة تحديدا. فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. يقصد يوم القيامة مثلا؟ ما قال يأجوج، ذكر يأجوج ومأجوج يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب لا يحزنهم الفزع الأكبر تتلقاهم الملائكة هذا يومكم. هذه كلها في سياق هذا. نعم. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى، يعني أمور تتعلق ظاهرة، قسم منها ظاهرة في يوم القيامة، قسم منها صحيح. ظاهر في يوم القيامة، فناسب ذكر البعد. نعم. في آية الأنبياء. جميل. في قول تبارك وتعالى: عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا. أود بداية فكرة عامة عن هذه الآية الكريمة دكتور فاضل. هو لما قال قل يعني نفى الدراية، قل إن أدري يعني لا أدري، طبعا هو ما أدري، إن هنا نافية. نعم. ما أدري. قل إن نافية. إن نافية. قل إن أدري أقريب ما توعدون يعني أم يجعل ربي ما أدري يعني. ما أدري. إذن من الذي يدري؟ عالم الغيب. لما نفى الدراية والعلم عن نفسه
نعم. إذا من يعلم ذلك؟ عالم سبحانه الغيب وتعالى. نعم. عالم الغيب. وأيضا يمكن في ملاحظات أو في ذكرنا في مواطن مختلفة أنه حيث أفرد الغيب يجيء باسم الفاعل عالم. يعني إذا قال كلمة الغيب مفردة يأتي بعالم. أو عالم الغيب والشهادة بالإفراد. طب الغيوب؟ لا، علام يأتي بالمبالغة. علام الغيوب. علام في كل هذا القرآن هكذا. هل لهذا دلالة خاصة؟ لا طبعا، هو لأن علام صيغة مبالغة، المبالغة تدل على التكثير. فيناسبها الجمع ولا الإفراد؟ الجمع. خلاص علام الغيوب. وعالم اسم فاعل. عالم اسم فاعل يناسبها الإفراد. الإفراد. سبحان الله العظيم. سبحان الله. هذا في جميع توأمة عجيبة بالمفردات. نعم. أما عليم مطلقة هذه يستعملها القرآن مطلقة، لا يستعملها بأمر معين. فقال ربنا تبارك وتعالى يعني عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا. لماذا كرر الغيب؟ قل عالم الغيب فلا يظهر عليه أحدا. لماذا تكرار الغيب؟ والله أعلم أن الغيب الثاني غير الأول. كيف؟ والغيب مختلف، ليس بدرجة واحدة. الله أكبر. نعم، الغيوب عند الله مختلفة. قسم استأثر به لا يطلع عليها أحد. في علم الساعة وأشياء أخرى طيب. استأثر بها. نعم. قسم من الغيوب أعلم بها أنبياء بالوحي. جيد. قسم من الغيوب عامة، يعني ربنا في منام يرى إنسان قبل أن يقع. هذا غيب؟ قبل أن يقع. قبل أن يقع مو غيب؟ يكون غيب، لكن بيقولوا أضغاث أحلام يعني. لا، هي يقع أضغاث أحلام يعني مختلطة. لكن إذا وقعت رؤية صادقة، الرؤية الصادقة يعني كثير من الناس يرون رؤى تقع في بعد يوم أو يومين أو ثلاثة بدقتها. يحدث. نعم. يحدث. هذا قبل أن يقع، يعني ليس لا يعلمه أحد. هذا غيب صحيح. غيب. قسم من الغيوب ربنا يطلع بالإلهام، يعني ربنا يلهم. لكن هنالك غيوب لا، ربنا سبحانه وتعالى استأثر بها، لا يعلمها إلا هو. وقسم للمرتضين من رسله إلا من ارتضى من رسله. يعني ليس لكل الرسل إذن. من ارتضى هو يعني يعطي الغيب، يعني الذي يريد لهذا الرسول. يعني مثلا عيسى وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم، وهكذا معجزة. لكن لم يذكر هذا في إبراهيم. صح. لم يذكر هذا في نوح. أحسن. سليم. وهكذا. إذا الغيوب هي ليست غيبا واحدا. نعم، ليست غيبا واحدا. طيب. إذا هذا هنالك غيب ربنا سبحانه وتعالى لا يطلعه على أحد، أو يطلع المرتضين من رسله ما شاء من ذلك. إذن هو عالم الغيب على الإطلاق كله، فلا يظهر على غيبه. على ليس كل الغيب ينقسم يظهر. يعني الحلم الذي رآه الملك أو رآه يوسف وهو صغير تأويله جاء بعد أن كبر. يوسف 11 كوكبة والشمس والقمر. وهكذا الملك لما إن أرى 7 بقرات سمان يأكلون 7 عجاف. نعم. وهكذا. هذه يعني هذا غيبة. زين، هو وقوع من يعلم بها غير تأويل الأحلام هذا. صح. وقد تكون الرؤيا صادقة كلوحة، يعني تماما مثل تصوير فيديو بدقتك. يعني. نعم. طب ولو قال فلا يطلع عليه يعني الغيب أحد. كل الغيب. الله أكبر. كل الغيب. لكن قال غيبه. يعني هذا خاص. هذا هنا إضافة. صح. خاصة. غيب خاص. ذيك عامة خاصة. ما يشاء من الغيب. سبحان الله.